شاء الله حاجه جميله، حاجه جميله. السلام عليكم ورحمه الله. ايه رايك بقى لما اعمل لك المروحه دي تشتغل معاك في الصيف؟ مروحه ما شاء الله بتجيب هواء شديد، هواء كويس جدا. الصيف داخل بقى رجله اليمين. طب المروحه دي ممكن بقى نشغلها فين؟ ممكن نشغلها بادابتور 12 فولت 2 امبير، وده ثمنه بسيط والمروحه ثمنها بسيط جدا. طب احنا ممكن بقى نستخدم المروحه دي في ايه بقى؟ ممكن نشغلها في التوك توك، ممكن نشغلها في العربيات اللي هي مفيش فيها تكييف، فممكن نشغل معانا ديت وتجيب معايا هواء كويس جدا. ممكن بقى تشغل مروحه واثنين وثلاثه وتحطهم في الاماكن بقى اللي انت عايزهم، والموضوع كله بسيط جدا وتوصيلتها بسيطه، وهتشغل معاك مروحتين ثلاثه اربعه على نفس الادابتور ده. لو انت النهارده شغلتها في التوك توك او في العربيه انت خلاص هتاخد ال 12 امبير من الايه؟ هتاخدهم من البطاريه. انما انت لو شغلتها بره التوك توك او العربيه هتاخد لها مصدر تيار اهوت، هياخد من ال 22 هيديك ال 12 فولت اللي هي عايزاها. طب نوصل ازاي؟ عندنا ارض وكهرباء في الادابتور، وعندنا ارض وكهرباء بتوع المروحه. هذا ارض وكهرباء بتوع اهوت هنوصلهم مع الارض والكهرباء دول بس، امور بسيطه جدا ونثبتها في المكان اللي انت عايزه. هذا بالنسبه لي كده ارض الكهرباء وارض الكهرباء. هذا بالنسبه لي كده الارض مع بعضه اهو، بسم الله. وهذا الكهرباء بتاعتنا برضو مع بعضها بس، وهنعزلهم عن بعض بشكرتون مثلا او باي حاجه عازله ونشغل ونشوف. هذا كده بسم الله معايا. واصل لك كده الهواء عامل ازاي؟ ما شاء الله حاجه جميله، حاجه جميله. او ممكن نجيب ادابتور 5 فولت يديني سرعه اقل شويه كمان، مفيش مشكله. عايز هواء اكبر خلاص بقى عشان عند 12 فولت بس كده. دي الموضوع كله، فكره سهله وبسيطه. ولو في اي استفسار ولا حاجه اكتب لنا في التعليقات او كلمنا على الواتساب، مفيش اي مشكله خالص. شكرا لكم.